Communiqué de français de la deuxième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1, ma vie scolaire. Aujourd'hui, nous avons l'activité orale, les activités orales numéro 2. On va donner des informations sur l'école, ou bien on va parler de l'école. Donc, on passe à la page 11. Et bien sûr, aujourd'hui, donc, on va parler, comme j'ai dit, de l'école, c'est-à-dire نتحدث parler de son école. تحدث عن مدرستك. تحدث عن مدرستك. يعني في لا فان د لا سيونس يعني تكون عندك واحد لا كومبيتونس، واحد القدرة انك تهضر على ليكول ديالك. يعني ليكول ديالك شنو فيها، المكونات نتاعها. حنايا اون فا سو بازي هاد النهار باش نقدروا في لا فان د لا سيونس نتكلموا على ليكول ديالنا. اذا دابا هنايا دائما في هاد لي سيونس هادو كاين عندنا افون ليكوت، يعني قبل السماع، يعني قبل ما كنسمعوا لو ديالوج ou bien le texte ou bien quelque chose comme ça. وعندنا واحد المرحله ديال السمع فاش نسمعوا لو تكست، وعندنا يعني خلال السمع، يعني فاش كنسمعوا كنجاوبوا على لي كيستيون. وفي لا فان عندنا ابري ليكوت، يعني بعد السماع، بعد ما كنسمعوا لو تكست ou bien لو ديالوج. دابا قبل ما نسمعوا لو ديالوج ولا لو تكست كنجاوبوا على دي كيستيون. هاد لي كيستيون، parmi هاد لي كيستيون اللي كيبوزي الاستاذ داخل القسم، donc quels sont les lieux et les personnages représentés sur l'image. donc غنمشيو دابا لا باج 11. هادي هي لا باج 11. donc شكون هما لي بيرسوناج اللي كاينين هنا، يعني الاشخاص اللي كاينين في هاد ليماج، وزائد quels sont les lieux، donc الاماكن والاشخاص. لي lieux، donc هنايا لي lieux هما الاماكن ولي بيرسوناج هما الاشخاص. ليماج هي الصوره، دونك الاشخاص اللي ممثلين في الصوره، ثم لي lieux الاماكن. دونك هاد لا كيسيون هادي، دونك كيسكون فا دير بيان سور. اذا هنا لي بيرسوناج اللي كاينين هنا، كاين عندنا لو ديريكتور، هذا هو المدير، وعندنا دي زيليف. فوالا هادو هما لي بيرسوناج اللي كيبانوا في ليماج. حنا كنتكلموا على لي زيماج، على ليماج، ما كنتكلموش على يعني حاجه ما كتبانش في ليماج. دونك كاين عندنا لي بيرسوناج يعني الاشخاص اللي كيبانوا في ليماج. لي بيرسوناج كاين عندنا لو ديريكتور دو ليكول، يعني مدير المدرسه. اي لي زيليف هما التلاميذ. دونك هادو هما لي بيرسوناج كي سون représentés sur l'image. بالنسبه لي ليو، الاماكن اللي عندنا في ليماج، كاين عندنا ليكول سي ان ليو. ليكول هي المدرسه. وعندنا لا كور واخا هي جزء من ليكول، سي اون بارتي دو ليكول، لا كور. فوالا لا كيسيون سويفونت. دابا السؤال الموالي، que voyez-vous sur l'image. دابا هاد que voyez-vous يعني شنو كتشوف في ليماج. قبيله تكلموا لينا غير لي ليو ولا بيرسوناج، ولكن دابا نقدروا اي حاجه شفناها في ليماج نتكلموا عليها. دونك بين هنايا كاين عندنا مثلا ce que je vois sur l'image, je vois des toilettes, je vois des classes, ce sont des classes, je vois un drapeau, le drapeau du Maroc, et je vois des jardins. ولا كور ديجا هضرنا عليها، لا كور يعني الساحه. اذا دونك جو فوا، اذا شنو كنشوف؟ دونك جو فوا des classes, des salles de classe, des toilettes, donc des toilettes, le drapeau, العلم الوطني، le drapeau, et je vois les jardins de l'école، حدائق. Voilà.
Donc, هادشي avant l'écoute. D'abord, on va écouter le texte. Nous avons un petit texte qui parle de l'école. Donc, غادي نتكلموا نقراو هذا le texte وغادي نشرحوه. Donc, dans notre école, في مدرستنا, il y a 5 salles de classe. يعني كاين 5 ديال الأقسام ديال الدراسة, أقسام دراسية. une cantine يعني المقصف يعني فين كاين بيفيت, المقصف ديال فين يعني تشرب اتاي والقهوه, دونك كنسميوه المقصف, لا كونتين. لو بيرو دو ديريكتور يعني مكتب المدير, دي تواليت يعني دي تواليت دونك معروفين, مرافق الصحيه. اي ان تيران دو سبور, واحد يعني ملعب ديال الرياضه. او ميليو, في وسط, او ميليو دو لا كور, في وسط الساحه, في وسط الساحه. se trouve le drapeau national, يوجد العلم الوطني المغربي, le drapeau national, العلم الوطني. Donc هذا هو le texte. Donc d'abord on va répondre aux questions pendant l'écoute. D'abord غادي نجاوبوا suivant le texte. قبيله جاوبنا suivant l'image. دابا نجاوبوا من خلال le texte. إلا فهمنا le texte on peut répondre. De quoi parle le texte? يعني عن ماذا يتحدث le texte. Donc le texte bien sûr il parle de l'école. Il parle يتحدث عن المدرسة. Il parle de l'école. يتحدث عن المدرسة. Qu'est-ce qu'il y a dans cette école? شنو كاين في هاد l'école? Donc في هاد l'école كاين suivant le texte كاين عندنا des salles de classe, كاين عندنا أقسام, كاين عندنا une cantine يعني المقصف. دونك لو بيرو, إذا ما بقات ليش المساحة نكتبها هنايا, لو بيرو دو ديريكتور يعني مكتب المدير. وكاين دي تواليت, دونك هنايا هاد الوحدة دي تواليت. فوالا دونك هادشي. وعندنا ان تيغان, هنا غنكتبو ان تيغان دو سبور, ملعب الرياضة. هذا بالنسبة لهاد لا كيسيون. لا كيسيون سيفونت, combien y a-t-il de classes dans cette école? شحال عندنا ديال لي كلاس في هاد ليكول؟ دونك il y a 5 classes, 5 يعني 5, كاين 5 classes, 5 ديال 5 classes. Donc c'est une petite école, إذا المدرسة صغيرة هذه. Qu'est-ce qu'on trouve au milieu de la cour? يعني شنو كنلقاو في وسط الساحة؟ إلا رجعنا لو تكست, au milieu de la cour se trouve le drapeau national. يعني غادي نلقاو le drapeau national. Donc on trouve, نجد, on trouve le drapeau national. فوالا. إذن هادو هما لي كيسيون اللي عندهم علاقة بلو تكست. دابا ابخي ليكوت, من بعد ما سمعنا لو تكست وفهمنا لو تكست كيتكلم عن ليكول, دابا كيسكون فا فير؟ دابا التلاميذ مطالبين انهم يهضروا, كل واحد يهضر على ليكول نتاعو, شحال في هاد لي كلاس. دابا هنايا باش يتكلم التلميذ على ليكول نتاعو, عندنا خصو هنايا يستعمل واحد لو ليكسيك. اذا شنو هو لو ليكسيك اللي غادي يستعمل؟ يعني شنو, علاش غادي يتكلم؟ طبيعه الحال il va parler ديال
الليكسيك اللي غيستعمل كلمة إيكول، غادي يستعمل مثلا، غادي نرجعو لو تكست. في هاد لو تكست عندنا جوج حاجات، عندنا لا ستركتور وعندنا لو ليكسيك ايتيليزي. يعني هنا لا ستركتور هي داكشي اللي ما كيتغيرش، فاش التلميذ غادي يجي يتكلم على ليكول نتاعو خصو يحافظ على بعض الكلمات، وبعض الكلمات غادي يغيرها. اذا دابا هنا غادي يقول دون نوتر ايكول، هادي غادي تبقى إليا، وغادي هنا هذا غادي يتبدل إليا وغادي يكمل هنايا حتى لهنا، عاود غادي يحافظ على هادي اي او ميليو دو لا كور. دونك هاد لا ستركتور هادي غادي يحافظ عليها وغادي يبدل هذاك الشيء اللي قابل يتغير. داكشي اللي لونت دابا بهذا اللون هذا كيتسمى لا ستركتور، يعني البنيه ديال التكست. يعني التلميذ غادي يبني التكست نتاعو، غادي يحافظ على داكشي اللي غيحافظ عليه، وغادي يبدل داكشي اللي غادي يتبدل على حساب ليكول نتاعو شنو فيها. اذا هنا ليكول مثلا لي صال لي تواليت، هادو شو سون دي شوز كي شونج. لا كونتين، واش عنده لا كونتين في المدرسه ولا ما عندوش لا كونتين. لو بيرو، لو درابو. اذا هادو دي ليكسيك كي شونج. لو تيران اتسيتيرا. لا ستركتور هو داكشي اللي لولنا اللي غادي يبقى يحافظ عليه التلميذ. دونك مثلا إليا، هاد لي تيرم غادي يستعملهم جو فوا، au milieu, se trouve, etc. دونك دابا إلا بغينا نعطيو واحد ليكزومبل، مثلا غادي نقولو donc la fin de la séance, nous avons fait une production. Dans notre école, il y a 20 classes, une bibliothèque. À l'entrée de l'école, il y a le bureau du directeur. En face des salles de classe, il y a des toilettes pour les filles et les garçons. Au milieu de la cour, il y a le drapeau du Maroc. Voilà un exemple. Et voilà, c'est la fin de cette séance concernant les activités orales de l'unité didactique numéro 1, ma vie scolaire pour communiquer, deuxième année primaire.